السلام عليكم متابعينا الجديد بالقناة، خلي لايك واشتراك ويفعل الجرس حتى يوصل كل جديد. واليوم ويانا فيديو البينة بنت همسة ماجد. بينة بنت همسة ماجد كاتبين بالبيجات طالعة بكلهن. بنت همسة ماجد ثالث متوسط والنتائج نزلت، فاليوم الناس بحوشت وراها وطلعوا نتيجة بنتها. طبعا اغلب درجاتها خمسينات، كاتبين بالتعليقات تضامنا ويا الجو، وكذلك طلعت بدرسين. والناس بدت تتساءل شلون مدارس اهليه وهيجي درجاتها كلش يعني مو زينة، وبنت همسة ماجد وهمسه تقول 24 ساعة اهم شيء عندي الشهادة والدراسة. فالناس ردت بالتعليقات وكاتبين لا تخافون عليها، هاي بنت همسة ماجد عندها خوات وتقدر امها تجيب لها احسن بيت واحسن سيارة، ومن هسه ثالث متوسط وماخذه حريتها وتقدر تسافر وحدها، فاكيد هي مستقلة ماديا وعندها فلوسها انه تخليها ما تحتاج الشهادة وما راح تدرس، وحتى لو مدرسه اهليه ما راح تهتم، لان بعدين خوالها راح ينجحوها وتطلع دكتورة.